السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أعزائي المشاهدين، مرحبا بكم في la chaîne لامين تيوب. ما تنسوش خوتي تابونيو la chaîne و like للفيديو. موضوعنا اليوم هو بعد وفاة الفنانة والممثلة بيونة رحمها الله. بعد وفاة بيونة شاهدتوا كاع الناس ترحمت عليها وعزاوها، لكن فئة قليلة الله هداها الله قالك ما نترحموش وما نعزوش، لأنها كانت محتوى كان شوية مش مليح. رايحين تسمعوا هذا الشيخ وش يقول في هذا الشيء، وتسمعوا الرد تاع هذه المواطنة كيف ردت على الشيخ. نخلوكم مع الفيديو واعطونا رايكم وشكرا. كثرت على ما وصاوك يا بولحية، راني نشوف فيك الدور بزاف في التيك توك، راك عاشق للشهرة وراك تهضر على المشاهير كأنهم ذنوب تاعك كامل هما اللي يرفدوهم. أرواحوا تسمعوهم بعد تك نعلقوا عليه. كي يموت اي انسان، وخاصة هذو الناس اللي فاسدين، صحابهم لازم يدوا عبرة. يعني احنا كامل ندوا عبرة من الموت. الموت هي عبارة عن عبرة انت تديها، الحي يدي العبرة من الميت. هذوما الفنانين هذوما يكون في الحياة تغروا الدنيا، تغروا الشهرة ويغروه الأموال. تلقاه يعني إنسان مفسد في المجتمع. ما تجيش تقول لي ترحم عليه وكذا واذكروا محاسن موتاكم. أنا شخصيا مش حتى محاسن، اذا عندكم محاسن وروهم لنا. انا دوك نجبد ديك الفيديوهات كامل، غير السب، غير الكفر، يعني غير كلام سوقي، نشر الرذيله، نشر الفسق، محاربه الاسلام. هذا واش كاين، انا هذا واش شفت، ونجيب لك الفيديوهات كامل. سبحان الله، ما تجيش تقول لي اذكر محاسن موتاكم، كاين غير المساوئ برك ما نذكرهمش. هذو الفنانين كيكونوا في حياتهم، وعلاش ما يفكروش بلي كاينه حاجه واسمها الموت؟ نهار كامل هو partager، انشر وكذا وتبعونا، او جاي رمضان ونديروا مسلسلات ونديروا كذا. وانت انت كفنان ولا ما بيش واش تكون؟ الموت هي عبره. أولا الموت حق وليست عبرة، كامل ربي يدي لمانتو، وعندما تلتقي الخصوم كل واحد يدي حقه. انت وامثالك هما اللي هضر عليهم الله وقال باللي رايحين يجوا يجيبوا معاهم حسنات كثيره ثقيله. سبحان الله، تمتم هذوك الحسنات كامل اللي يطيروا يولوا والو. علاش؟ parce que نتوما اللي ما رحمتوا حتى واحد، نتوما اللي وليتوا تلعبوا لينا دور الاله في وجه الارض. الحسنات تاعكم كامل اللي يطيروا ويدوهم هذوك الناس مساكن اللي تضلوا تطعنوا فيهم وتهضروا عليهم وتشوهوهم وتسموهم بأسوأ الصفات. لك ما تقولوليش تذكروا امواتكم بالحسنى، شكون قال لك باللي انت قال لك واحد تذكرهم؟ ما تذكرهم ni بالحسنى ni بالسيئه. هذوما ما يمثلوكش، ما يتبعوا طريق تاعك، ما عندهم نفس عقليتك، ما تبوك، ما عايروك، ما هضروا عليك. راني نشوف غير انت اللي راك تهضر عليهم كل يوم. تهضر على المرحومه بيونه الله يرحمها، محبوبه الجماهير، محبوبه الجزائريين، ما كانش اللي ما ضحكاتوش، دخلت لديارنا غير الضحكه والفرحه والسرور. اما انت قول لنا واش جبت لينا هنا في التيك توك؟ غير تنشر لينا في خطابات الكراهيه، راكو تحرضوا المجتمع على بعضها، راكو تطلقوا نسام رجالهم، قطعوا صله الرحم بين الخيات وخاوتهم. انتوما هما الفيروس اللي دخل لديارنا، اللي دخل لبلادنا، انتوما اللي الدوله لازم تنظفنا منكم. راكو كثرتوا على ما وصاوكم. شوف ما تحبسوش، رانا موراكم موراكم والزمن طويل. جابك لينا وش جابك للناس اللي ما يشبهوكش؟ اهدر على مرتك، اهدر على اختك، اهدر على يماك، اهدر على العائله تاعك، اهدر على روحك. واش جابك للنساء تاع الرجال؟ وانت شكون باش تعطي رايك فيهم؟ ما محلك من الاعراب؟ روح رفد السجاده وروح تصلي، روح تزكي، روح تحج، روح دير عمره. اغلق فمك، حسنات تاعك كامل رايحين يولوا سيئات وترفدهم هذيك المرحومه اللي وصفتها بالفاسقه. وين شفت الفسق؟ وين شفت الحاجه اللي ماشي مليحه؟ روح الله لا تربحك الدنيا والاخره. انتوما vraiment رايحين تجهلونا.